مرحبا بكم في الجزء الثاني ديال لعبه تنقيب المعادن. الجزء الاول عجبني بزاف، واخا باقي ما درنا فيه حتى شي حاجة، حيت داكشي اللي درت غير البداية، واللعبة مازال كبيرة بزاف، باقي ما اكتشفناش فيها بزاف ديال الحوايج. So في هذا الفيديو غنحاولوا نطوروا في المصنع ديالنا، وغادي نحاولوا نزيدوا بزاف ديال الحوايج، وغنحاولوا نكتشفوا شي حوايج اللي حنا باقي ما عارفيناش على هذا المنجم. So في هذا الفيديو ما تنساش تخلي معك واحد like واشتراك في القناة، فعل الجرس باش يوصلك الجديد، ولا عجبتك شي فكرة خليها ليا في commentaire. دابا الدراري دابا غنقادو واحد التصميم اللي هو يكون احسن هذا اللي عندنا. نحيدو بعدا هذا الشيء ونغادو له واحد التصميم. دابا الفكرة اشنو جاتني انا، هي غادي نجيب خط من لهيه غيمشي حتى لهنا وغيرجع، فهم؟ So دابا شنو غنديرو، غادي نوقفو هاد الماكينات كاملين بحال هكا. اوف فهاد الماكينات وقف كلشي. وقفهم كلشي مزيان. دابا كلشي واقف. دابا غادي نحيدو هادو كاملين، غنحيدو هادشي هنايا، غنحيدو حيدو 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 هادشي كامل مزيان. حيدو حيدو هادو، حيد هادو، حيد هادو. So دابا غنهز هاد الحجر هذا اللي طاح، هادشي كامل اللي طاح نحاول نهزو نديه. هزو هزو. جمع هادشي كامل. حطو هادشي هنايا. نسكتو بعدا هادي حتى هي اللي بقات خدامه غنوقفوها مزيان. دابا من بعد ما هزينا كلشي غنقادو هاد اللعيبات هادو، حيدوهم، حيد هادي، حيد هادي، حيد هادي، حيد هادي، حيد هادي، حيد هادي، حيد هادي مزيان. دابا الدراري كي جاكم الترتيب ياك احسن من قبيلة ياك؟ قاد دابا قادينا هادشي، خلينا واحد l'espace شوية هنايا مزيان. دابا غنحاول نزيد واحد الماكينة اخرى، نتقدم ماكينة اخرى نديرها في ديك البلاصة ليلي، نديرها لهيه. عندنا شي مزيان. دابا كلشي مقاد عندنا، دابا كلشي دابا مقاد عندنا هنايا. كي جاكم الدراري التصميم اللي قديت هادشي، التصميم ياك بعدا زوين مقاد، داكشي مقاد normal. بلايص فين ناضين صراحة. هذا الذهب دابا الدراري هذا نرسوه كامل. نرسو هذا حتى هو. نرسو هادشي حتى هو. نحاول نعرف الثمن ديال الذهب شحال، واش الذهب طالع ولا كذا. مع هادو كاملين ديهم. لا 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 لا. طلع لنا الثمن ديال الذهب شحال، ولكن هادو هادشي كامل خصنا نهزو ونحطو هنايا. حط حط حط. مزيان. دابا عرفتي شنو غندير الدراري، غنتقدم ماكينات اخرى وغنديرهم لهيه في المنجم، عندنا كاين بلايص تما خصنا نديرهم فيهم. نتقداو بعدا واحد الماكينة. ماشيين. نتقداو واحدة باه. سو. نتبعو. شوفوا شي بلايص. هذا كيعطينا من الذهب، تعطينا 41% من الذهب و75 57% من الفحم. نشوفوا بلايص اخرى، بغينا شي بلاصة تكون تعطينا الذهب بزاف. هذا ما شوفوا هاد البلايص هما بحال هادي مزيان. غادي نشوف ندير واحد هي الطريق. هكا تقاداو ليا دابا الطرقه، خصني نمشي نشري دابا شي طريق اخرى. هي الطريق عرفتي تلفت على الطريق، بقيت عارف فين كاين ناس. نرسو هادو هذا تو ما يمكنش يتهرس. هذا كيتهرس مزيان، هرس كاع هادشي كاين هنا. نزوم هادشي. نطلع مزيان. كيفاش دابا عرفتي الدراري، والله الا كنتلف هنا، كنتلف كبير بزاف. ماشي هنايا ونخليو يمشي بوحدو. مزيان. شنو عندنا هنا تاني؟ هادشي غندير، غنتقدى بعض الماكن وغادي نزيدو معدهم هنايا، غادي نزيد شي ماكينات هنا. واحد الجات مزيان. ناخد الطرقان هادو بزاف. خود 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 مزيان. ناخدو هادو، ناخدو من واحد 10. ناخدو هادو تا هما، ناخدو من واحد 6 بحال هكا مزيان. المهم الدراري، شوفوا هادشي كيفاش قديناه. جبنا من الخط من هنا من هنا من هنا من هنا، بقينا غاديين بيه حتى وصلنا هنا. كيطيح داكشي مزيان، غادي بخير، كيمشي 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 بحال هكا، كيمشي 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 كيمشي. حتى تيوصل لنا. واه ديما قديتهاش هادي، نسيتها اصاحبي. ماشي بعدا خصنا نهرسو هاد، حيدو حيدو بعدا هادشي، حيدو. واه شحال، واه شحال، واه شحال، واه شحال. واه يا ريت الدراري اصاحبي. المهم الدراري، كي جاكم التعديلات اللي درنا على المنجم ديالنا؟ غادي خليتها بعدا ما طلقتهاش، نسيتها. ما خلينا شي ماكينات اخرين نشوف. دي هي ساكته، دي هي ساكته، دي هي ساكته. هادو كاع خليتهم ساكتين ومشيت اصاحبي. هادي خدامه مزيان، هادي خدامه، كلشي خدام. المهم كي جاكم التعديلات اللي درنا على المنجم ديالنا؟ تعديلات زوينين كذا. المهم سوا الدراري، هذه هي النهاية ديال الفيديو ديالنا. مازال غيكونوا حلقات كثار ديال اللعبة ديال التنقيب عن المعادن، اللعبة كبيرة بزاف، مازال غنكتشفوا فيها بزاف ديال الحوايج. سوا دير معاك like، اشترك في القناة، فعل الجرس باش يوصلك الجديد، و تشاو.